من وين أنا بجيب ساوند افكتس؟ الطريقة الأولى عن طريق اليوتيوب، بستخدم إلها برنامج كليبي جراب اللي من خلاله بقدر أنزل مقاطع الصوت والصورة. الطريقة الثانية من خلال اكستنشن موشن برو اللي منزله على برنامج بريمير، واللي من خلاله بقدر أستخدم الساوند افكتس والانتقالات والجرافيكس اللي بحتاجها. الطريقة الثالثة عن طريق المواقع اللي بتقدمها بشكل مجاني مثل موقع بيكساباي وميكس كيت وغيرها من المواقع الثانية. واما الطريقة الرابعة وهي انه انا اللي اصنع الساوند افكت.